شحال غادي يجيكم في الدعم في الدفعة ديال شهر 11. المهم اخوتي انا نعطيكم عملية حسابيه بالزيادة وبدون زياده، وانا التوقع ديالي غتكون الزيادة في الدفعة ديال هذا الشهر هذا ديال شهر 11. المهم اخوتي غنبدا معكم بالزيادة. اذا تزادت الزيادة في هذا الشهر هذا في الدفعة ديال شهر 11، بالنسبة للناس اللي عندهم، سمعوني مزيان، بالنسبة للناس اللي عندهم ثلاثة ديال الاطفال انفوقي وعندهم منحه شهرية، يعني ثلاثة ديال الاطفال غتعمل 250 درهم على كل طفل، ثلاثة غادي تجيك 750 درهم. اذا كانوا عندك يعني اربعة غتعمل 250 درهم، ثلاثة الاوائل، والرابع والناس اللي عندهم الخامس والسادس كتزاد لهم 36 درهم فوق ثلاثة، يعني 750 درهم. اذا كان عندك اربعة غتزيد عليها 36 درهم، كان عندك خمسة غتزيد عليها 36 درهم اخرى، يعني 250 درهم ثلاثة الاوائل، وفوق ثلاثة 36 درهم. هذه بالنسبة للناس اللي عندهم منحه شهرية وعندهم ثلاثة الاطفال انفوقي. اما الناس اللي عندهم اقل من ثلاثة ديال الاطفال غتجيهم 500 درهم ديال الدعم، واخا يعني يكون الزيادة في الدفعة هذه غتجيهم غير 500 درهم، اقل من ثلاثة غتبقى تجيهم 500 درهم واخا تكون الزيادة. فوق ثلاثة غتجيهم كما قلنا 250 درهم على الطفل، وغادي يحسب شحال العدد ديال الاطفال، والرابع والخامس والسادس 36 درهم. اما بالنسبة للارامل، سمعوني مزيان الله يجازيكم بالخير، الارامل فوق جوج ديال الاطفال، يعني جوج الاطفال الفوقي غيستافدوا من الزيادة اذا كانت في هذه الدفعة هذه. غادي يعملوا عملية حسابيه، جوج الاطفال الفوقي غادي يعملوا 375 درهم للطفل، عندهم جوج يعملوا عملية حسابيه جوج ثلاثة، الرابع والخامس والسادس حتى هما كيستافدوا عليهم 36 درهم. هذه بالنسبة للناس اللي يعني غادي يستافدوا من الزيادة، اما عندهم منحه شهرية وعندهم ثلاثة الاطفال الفوقي، او لا عندهم يعني منحه ديال الارامل جوج الاطفال الفوقي. ولكن سمعوني مزيان، اللي غيستافد من الزيادة هما الناس اللي عندهم يعني الابناء اللي داخلين معاهم في السجل الوطني للسكان والسجل الاجتماعي الموحد، كذلك منصة ديال الدعم مدخلين لهم كود مسار وداخلين معاهم متمدرسين. هادو هما اللي غادي يستافدوا من هذه الزيادة. كل واحد يعمل عملية حسابيه على حساب الابناء اللي عنده، غادي يعرف شحال غادي يجيه في الدعم. اما اذا ما كانتش الزيادة في الدفعة هذه فغيستافدوا كما دائما 200 درهم على ثلاثة الاوائل و36 درهم بالنسبة لثلاثة الاخرين، يعني الرابع والخامس والسادس. وكما كتعرفوا يعني اللي عنده اقل من ثلاثة كتجي 500 درهم، لان اقل دعم كيتعطى الناس اللي هو 500 درهم.